مستير إمارات عصوبات كولومبيان أب سودان كلام بإمارات زمول مربب عصوبات كولومبيان وتهدرات أب قناة السودان أب قولنا حيلتات دعم السارة تسلفو نغتما الفاشر نمقودة كم زحقزة BBC أفريكا الزرقعه مرتعوتا استرخبو حديث أبتابي كلام اتي بتكال تنتانت اتا Conflict Insights Group CIG استخايدة مرمرة كم مكتا الموبايل كولومبيان وتهدرات ترخبا مرداتا مركز قبريو إمارات أبتن سلست عامت نسودان زدمية كوينات إيد كم زي بلان للدعم السريع كم زي تدقفن كتكال سنهام إمارات أب سودان يخون كالبوتاتات تقبرو متتاو بتوقعو منقستاو محاورا زي كونس بزتفر عليه ولكا كوبانياتا تابيل السالة سلزوغانا أسر منقست المركابن تحتاتنة المغرابن أتسقا مخوين بصنحي سقلات برسيو إمارات مس إسرائيل بزلوا ركب أب سودان نستفاد سما زسكحكا قفعتات كي تخصص كلالاخ قبرلا مصنحو سفلاتيو قدال فاشر حدا خابتم أريمينا ومعرافات نيتيجت كوينو أبو علمنا زغفة سبا وقلولا وزسعبة عسرتات عشحات سبات كموتون مليونات كاب قوزوم كفانا قلنسا قدديو تكال CIG أسرات إمارات بجبت المركاب مرتعوتات بغربا خكاتات الكم تسلح بمقلاس تساتفو إمارات عرب برقص أنينات كنا رقاق تصلو نخل نايمي جمرتا مصنعتي بالدايركتر جاستين لينج أمونغو أبو دابن دعم السرعين قطاو متأسار كمزلو منقستات كاب نوح اوان زفلتو نهزبي نقول سؤال نايبل اتنوح جيزا استخيادة مصنعتا وصبصب دعم السرع نألفاشر كرموكو صارو عصوبات كولومبيان مس بزح دروناتهم كاب إمارات ناب سودان كقعزن كالوت خاتاتيليو زوم أبسرحيتا درون زنوت في عصوبات مسكاب إمارات عرب وطا زنقاسا أسكوبانا زتاساسر زتقاملو مربب واي فاي أسماتومن أهادوتاتومن بدك غرقيبو زلاسسيو CIG أمونغو ميازيا خلتشان إسران حمشتنت رنيزا عامتن أب سودان زركبا لعلا حمسا اتوم كولومبيان أوبريترات درون زتقاملو موبايلات خاتاتيلو قال خابزن تليفونات دما ابتدعم السارع زقواتات صرو درونا زتكوسلون كبابيتات زلوا مخاننا رقاقيتو بتوساخي نتنتانو نمرقاف داتا مكتال براراتات مثل ساتلايت فيديوتات محبراو ميديا زينان أكاديمياو صحفاتون توكيسيو اتتصاب داتاتهم عصوبات زختلو ويزتاقو عزو نتصور مسمر كمزر يحبر أبتو زوبا بزتفر علي بوتاتات لا تنقاسقو سزر مخان دما مركيتو بزما سرت اتوسان ماكل أبغاتي أبو دابي زركب ماكل وتهدراو تعليم إماراتيو قال كابت مصنعت دما حانت تليفون كاب كولومبيا نقيلة ناب أبو دابي أهقراو معرفة نفرت زايد بدعري دما نام مسلت أنا ماكل كتكيت خاتاتيلو أبتو بوتا مسبت سحد دما بتا أب كولومبيا زرب قانقو اسبانيا زقبر ركب مسكالوت 4 تليفوناتون رخيمون تخاتاتيلون دهيرو كلت خابزن تليفونات ناب سودان كباب دوب دارفور تقوعيزن كالت تليفون دما ناب تاخم كاند مدبر دعم السرع تقلصر كتمانيا لا خيدام أبنيالا اتا تليفون مس أنتيرو بإسبانيا تسرن فاريك مالتيو كومون اير ديفانز بال مرببات واي فاي تتحيزام اتتصبصب نيالا أقداسيت ماكل كولومبيان عصوباتن سرحيتات درون حيلتات دعم السرع مخانا يحبر CIG أبو بزحنة فتاة دروناتون مزجيبو قوانقوا اسبانيا زتقامو لعلا 4 مسارحيتات دما رخيمون تخاتاتيلون أبكالا أبنت دما تكال تنتانات ستا CIG كاب كولومبيا بغتا نامليالا داري دما نابتا أب سمين دارفور تركب كتما الفاشر زتانكا ساقست موبايل تخاتاتيلو زي أبتكم تزحلف عمل زقات أموخينو سراوي دعم السريع دحرني 10 شومان تأوارح كبابا نتاختما تقوتاصرو الأوان مخانيو تا موبايل أب الفاشر أب زنبرت الأوان مس أتاكا دور زبال مربب واي فاي ترخب نيرام إذا مالت بسبانيا أتقعي مالتيو اتتصبصب كالوت مس كولومبيان عصوبات زتا أساسرات تليفوناتون أب تمساسال الأوان أبو خمز نبر أرقاقيتو أبتوان كبابا الفاشر بخبي تربدي بيام بزعات سلاموين سباد ما تهاسيوم اتاختما أبيد دعم السرع موداغا سعيبو عالم زسكحكا قبيد عمل تفتيرو مرمرتا قرابيت فرد قبن ICC زتا قبرات قبنات كويناتن قبن أنصار سبعونتن كخون كمزخل قريتهم مرمرتا حبرات حقرات التعامل ملكتات مصنات علي زمركت مخانون قريتهم اتتصبصب مربب إمارات كولومبيان نيتزقات أما قبن
ሓላፍነት ከም ዝካፈል ይሕብር። ሊንች ዝተባህለ ተመራማሪ ብዘይቶም ዕሱባት ኮሎምባውያን ዝገበርዎ ስርሒታት ድሮንን ሙሉእ ዘይጎድል ቀረባት ኢማራትን ስፍሓት ናይቲ ዓመፅ ከምዚ ኣይምዃነን ክብል ይሙግት። ኣብ እዋን ከበባ እውን ሰፍ ዘይብል ደገፍ ንዳዕሚ ሰልዕ ከም ዝገበሩ መርትዖታት የረጋግጹ። ብመሰረት እቲ ጸብጻብ እቶም ኮሎምባውያን ኣብ ትሕትታ ተዃሉ ምድረ በዳ ተባሂላ ትፍለጥ ብርጌት ተወዚዖም ከም ኦፐሬተራት ድሮን መድፋዕ እጅ ኸበርቲ ብረትን ኣሰልጠንትን ኮይኖም እዮም ኣገልጊሎም። እዛ ብርጌት ተዃሉ ምድረ በዳ ብኣልቫሮ ኪጃኖ ዝተባህለ ጥሮተኛ ኮሎኔል ሰራዊት ኮሎምቢያ ከም ትምራሕ እቲ ጸብጻብ ይሕብር። ኣልቫሮ ኣብ ኢማራት ዝመደበሩን ኮሎምባውያን ኣብ ሱዳን ክዋጉ ብምምልማል በኣሜሪካን ዓባይ ብሪጣንያን እገዳት ተገብረሉን እዩ። ተዃሉ ምድረ በዳ ኣብ ኢማራት ምስ ዝመደበሩ ሓደ ኩባንያ ውዕል ዝገበረት ኮይና ክፍሊታ እውን ካብቲ ኩባንያ ትቐበል። እዚ ኩባንያ ድማ ምስ ላዕለ ወሰበ ስልጣን ኢማራት ርክብ ከም ዘሎ እቲ ጸብጻብ ይሕብር። ትካል ሲኣይጂ ኣብ ሓደ ምስ ኢማራት ዝተኣሳሰረ ወደብ ሶማልያ ከምኡውን ኣብ ደቡባዊ ምብራቕ ሊብያ ትርከብ ማእከል ሎጂስቲክስ ዳዕመ ሰልዒ ምዃና ዝእመን ከተማ ብቋንቋ ስፓኛ ርክባት ዘካይዳ መሳርሒታት እውን ኣለልዩ። ቁፅሪ ዕሱባት ኮሎምቢያ ኣብ ሱዳን ብኣማኢት ከም ዝኾነ ይግመት። ኣሜሪካ ንውልቀ ሰባትን ኩባንያታትን ብጉዳይ ሱዳን ተኣሳሲሩ ብዝገብርዎ ምልመላ 2 ግዜ እገዳታት ኣንቢራ ነይራ። ክፍሊ ትሬጀር ኣሜሪካ ኮሎምባውያን ዕሱባት ዳዕመ ሰሪዕ ንኣልፋሽር ንኽቋጻጸሩ ከም ዝሓገዙ እኳ እንተገለጸ ነዚ ግን ብቐጥታ ምስ ኢማራት ከተኣሳሰሮ ከም ዘይክእል እዩ ዝገልጽ። እዚ ድማ ከምቲ ቅድሚ ሕጂ ብተደጋጋሚ ኣብ ምድላዋትና ዝገለጽናዮ ኢማራት ምስ እስራኤል ብዘለዋ ጥቡቕ ዝምድና ብመንገዲ ሎቢታት ዋሽንግተን ኣቢላ ትረኽቦ ከለላ ምዃኑ ንጹር እዩ። ክሳብ ሕጂ ኢማራት ኣብ ሱዳን ንዝወረደ ዘስካሕክሕ ሰብኣውን ንዋታውን ዕንወት ሓላፍነት ክስከም ብግልጽን ብቐጥታን ዝቐረበላ ተሪር ክስ የለን። ክቡራት ተኸታተልትና እቲ ንእዋናውያን ጉዳያት ዝዳሰሰ ትሕዝቶና ዘተኸታተልኩም እዩ ነይሩ። ንቻነልና ሳብስክራይብ ንትሕዝቶና ድማ ላይክን ሼርን ኣይተውሕዱ። ርእይቶታትኩምን ኣካፍሉ። ሰላም